غادي دير انت داك العبار اللي بغيتي بحال هكا. 14 ونص مقسوم على جوج 7.2. هذه وسط الدائرة 7.2 ملم على نصف دائرة. عرفت غادي تبان لك ولا لا؟ باش غادي تعرف العبر ديال هنا من هنا لهنا. المهم نصف دائرة، انا غادي نقول لك شحال غادي تعطيك دائرة كاملة ياك. غادي نجي لنصف دائرة، دائرة تنعبرو هنا ديالو واحد النص فيها 14.3. المهم هنا فيه 14.3 مضروب في 3 مضروب. المهم انا بغيت نخرجها المساحات ديال دائرة كاملة ماشي غير نص دائرة. من بعد غادي نقسمو على جوج باش يعطي لها نص دائرة. المهم 9 3 3 9 3 4 12 3 1 3 4. هاد الشرطة نجيبها هنا هي 42.9 يقول لي 43. فهمتيني؟ قلت 43 مقسوم على جوج، مقسوم على جوج جوج 4 بقات 0 3 درت واحد ياك. المهم غادي تخرج لك 21 ونص، انا درت 22. المهم غادي نديرو 22 نيشان في الحديد. المهم نص دايرة نص دايرة، هنا ممكن دير اكثر، ممكن دير فيه قل، ممكن كاع تهز هاد نص دايرة وتلصقها مع هادي وتكون دايرة. فهمتيني اش قلت لك؟ واخا غادي نقد لك هاد القرفه هذا حتى هو ونبوينتي وتشوف واش هو الثاني ها هو. فهمتيني؟ المهم ها كي كندير لها كنكودي واحد الرباع. شوف كنكودي هذا الرباع هذا، شوف فين كندير الكريفه، راه ما كنديرهاش هنا. شوف فين كنديرها، كنديرها في الراس، في الراس ديال الحديد. شفتيها الراس؟ انا غادي ندفع هنا، هنا كتعطيني واحد الرباع، النص ديال نص دائرة. شوف ها هي، شفتيها؟ غادي نجي عاوتاني كنردو تماك. شوف فين درت عاوتاني نديرها. شوف انا هذا الكريفه بونتي عارف تريتو، راه كتحرك ليها، راه غادي خصك شي طبره تكون ثقيلة فهمتيني باش ما تحركش. راه كنشدها دابا باليد، شفتيها؟ كنفورسي عليها وكنجرب الكريفه. المهم هذا ما كان، هذا فتحته وهذاك شتيه جبتو بعبار ولا لاصق. عندك واحد الحاجة بعدا الا غادي تسيديهم في هاد الكباري هادي، عندك دير هنا مثلا 7 ولا تجي هنا دير فيه 8 سنتيم مثلا. هاد الحديدات دير بحال هكا مثال، لا خص ديرو في الوسط، داكشي اللي كاين هنا يكون هنا فهمتيني، تجيبو للوسط اخويا هكا باش فيه 7 ونص هنا، دير هنا حتى هو 7 ونص. نقطع الطرف هذا، غادي نهز الطرف هذا. المهم ندير فيها انا 7 ونص 7 ونص 7. المهم غادي ندير هادي هنا، شفتيها كي دايرة؟ شفتيها جات قد قد فهمتيني. هنا درت فيها انا 7 ونص، ممكن انت دير حتى 10 سنتيم تقطعها وديرها بين هادو، ولكن هاد التبكار هاديك تحسها ولا تحسها فهمتيني. انا درت كاع هاد العبر هذا. المهم البلان باين هذا ما كان، انا غنبونتيهم.